Welcome back to my channel. مرحبا بكم في قناتي. اليوم راح نشارككم روتيني الصباحي في عطلة الشتاء ولا في ايام العطلة. رانا خامس يوم من العطلة، شفتوا كيفاش الوقت راهو يفوت. ف yeah بديت صباحي ب shower، so رحت ندير تدويشه. بديت ب la gamme تاع Swaris، هادي noire بزاف هايله. حسيت شعري ولا بزاف رطب وراني نكثر بزاف les masques parce que شعري اخر فترة راهو يتساقط، donc راني حابة بزاف بزاف نعتني به ونحاول نطولو اكثر من اللي راهو طويل. من بعد درت هذا المقشر. انا هذا ما نستعملوش كمنظف، نستعملو كمقشر parce que grave يقشر لكم البشرة تاعكم. بعد ما درت هذاك المقشر رحت غسلت وجهي بهذا le gel nettoyant تاع Dermactive، هذا déjà كنت وريته لكم وعجبني، ça va يعني مليح. وكاخر خطوة من وجهي غسلت بهذا الغسول. هذا راني من وين تاملي شريته، يعني هو كبير باينة حيقعد لي. و bien sûr بلا ما ننساو نبروسي سنية وندير هذا بزاف شباب يخلي في فمكم ريحه هايلة. Bien sûr بعد ما كملت التدويشه et bien sûr بلا ما نساو بعد ما خرجت درت ال stick parce que بزاف يخلي في روحي ريحه perfect. Guys، ننصحكم stick هذا تاع نيفيا، surtout هذا تاع نيفيا. المعلومات كامل اللي راهم فيه يولموا البشرة تاع كاع الناس حرفيا. من بعد رحت هنايا ندير سيروم هذا تاع الشعر. كنت مشطت شعري ونشفتو بالسيشوار، ايا ما انا قلت ندير له سيروم خطره واحدة parce que كان نشف لي. ايا كي نشف قلت ندير ماسك لوجهي parce que كيما قلت لكم اخر فترة بعد عرس خالي ومنا والاجواء ومنا قرب بشرتي تعبت، so درت ماسك غسلت وجهي. بلا ما ننساو الترطيب تاع اليد تاع الوجه تاع الجسم مهم parce que في الشتاء جسمنا شغل يولي جاف من البرد، donc il faut الترطيب الترطيب. بعد ما لبست بيجامتي وحوايجي bien sûr كاخر خطوة درتها هي اني عطرت روحي بهذا العطر تاع ايفوريا. La gamme تاع ايفوريا complète شريتها وكامل شتوني باللي نستعملها بزاف. هذه خرجت جديدة واستعملتها وما كاش كيفها. وعلى بالي راح تقولوا لي ما تاكليش breakfast. No، ال breakfast خطرات ناكل خطرات ما ناكلش. اليوم كنت ناكل غير حبه تاع تشينا وخلاص. و bien sûr في النهاية تاع الفيديو بغيت نقول لكم bye bye.